سلام. درنا لكم فيديو خفيف ظريف باش ما نطولوش عليكم. هاي نبداو les fonds de teint L'Oréal ولا Flormar، ها راهم غير 15 mille. بيع له برك واش يخصو. شوف، ها 15 mille، 15,000. L'Oréal، Flormar راهم غير 15 mille. والله. عندنا ال fond de teint Flormar هذه 7000، 7000 Flormar. la palette هذه روعة ثاني، راهي 20 mille، 20,000 برك la palette. عندنا ال highlighter هذا ب10,000، هذا و 10,000 برك، اللي عاود تسوقي فيها prix باينة. l'eyeliner feutre هذا روعة ب10,000، 10 ب10,000. la palette هذه ثاني روعة، راهي غير ب18,000، هذه اللي فيها ال highlighter و fard à paupières. 18، 18,000. ريسيل عندنا ال fard à paupières هذه ثاني تاع الكتاب روعة، même ال packaging تاعها مليح. 32، شوفوا واش باهية، باهية بزاف، هاي 32 البرك. كاين les modèles بزاف، الريسيل، les parfums هادو Zara ثاني 20 mille، صنا حطينا لكم منهم. كاين بزاف سلعة، غدوة ان شاء الله كاين فيها جديد. هيا ليلة سعيدة هاي.